اطلع فيا وقال بعدك بتحبيني أو نسيتيني؟ بعدك بتتذكريني أو نسيتيني؟ بعدك بتتذكري أيامنا كيف كنا وكيف صرنا ووين رحنا وين جينا أو نسيتيني؟ بتتذكري لما كنا نطلع ونسهر ونلعب ونغني ونضحك وننسى كل شي بالدنيا؟ بتتذكري قديش حبيتيني؟ بتتذكري قديش كنتي تعشقيني أو نسيتيني؟ طلعت فيه وقالت له انت عم تقلي بتتذكري وأنا رح ذكرك. بتتذكر لما حبيتك وانت كسرتني؟ بتتذكر لما أنا ضميتك وانت تركتني؟ بتتذكر لما أنا عشقتك وانت كرهتني؟ بتتذكر لما كنت معك ورحت عشقت غيري؟ بتتذكر لما كنت أبكي انت كنت عم تضحك مع غيري وكنت لغيري؟ بتتذكر لما كنت أسهر طول الليل وأنا ناطرتك لحتى ترنلي وأنت تكون عم تحكي مع حدا غيري؟ بتتذكر قديش توجعت وقديش أنا نطرتك كرمال إني أسمع كلمة بحبك؟ بتتذكر ولا بكفي نذكر بعضنا؟ ولا بكفي إنه تتذكر؟ ولا بكفي إنه تذكرني؟ لأنه أنا ما نسيت ولا رح أنسى. أحلى شي إنك تذكرت إنه أنا كنت بحياتك. على فكرة أنا جيت أنت وذكرتني باللي أنا نسيته، بس أنا بوعدك من اليوم، من اليوم ما رح تنساني، لأنه أنت أذيتني، ولما أذيتني بعد ما أنا طبت، هلأ أنت رح تتوجع نفس الوجع ونفس يلي أنا عشته، لأنه أنا ما بستاهل، ما بستاهل. حبيتك حب منه طبيعي، حبيتك حب ما بعده حب. لما بدك تروح تكون أنت مع إنسانة تانية وأنا بحياتك، أنت بتكون إنسان خالي من المشاعر، ما عندك حس بالإنسانية ولا بتحس بغيرك. ما رح أقلك خاين أو خنتني، أنت مجرد أنه تحكي مع إنسانة تانية، أي إنسانة كانت، هي اسمها خيانة بالنسبة لإلي. خنت قلبي وخنت ثقتي وخنت أعز شي وأحلى شي بيناتنا، هي الثقة والحب والإخلاص والوفاء. تتذكر ولا رد ذكرك أكتر؟ ولا بكفي نذكر بعضنا؟ لأنه إذا بدنا نضلنا نتذكر من هون ل1000 سنة ما منخلص نذكر بعضنا. بس تذكر كلمة كتير كتير بدي إياك تحفظها وتحطها براسك. أنا قد ما رحت وقد ما غبت، اتأكد تماما رح ضلني عالقة براسك، لأنه أنا حبيتك وحبيتك باحتراف. ما ممكن تجي وحدة تحبك مثل ما أنا حبيتك. والأيام رح تذكرك وتتذكر مين أنا ومين هي. بكفي نذكر بعضنا، لأنه أنا ما بنتسى. الحب يلي حبيتك إياه ما رح يجي حدا. يحبك يا مثلي ومثل ما حبيتك. وتذكر هذا الشي.